السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضم وطب الحميات. أتشرف بوجودي معكم النهارده. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع السرطان. السرطان ما هو إلا ورم خبيث، وده بيضم مئات الأنواع من الأمراض السرطانية. إيه الفرق ما بين الورم الخبيث والورم الحميد؟ الفرق إن الخلايا بتتكاثر وتنمو بطريقة غير طبيعية، ولكنها بتغزو الأنسجة المحيطة بها، اللي هي الأنسجة السليمة أو الخلايا السليمة، وفي نفس الوقت بتبعت مستعمرات ليها في أماكن بعيدة. هو ده الفرق ما بينها وما بين الورم الحميد. الورم الحميد ما بيغزوش الخلايا السليمة المجاورة، وفي نفس الوقت ما بيبعتش مستعمرات من الورم لأماكن بعيدة. بالنسبة للسرطان، السرطان زي ما اتفقنا بيصيب تقريبا كل عضو من أعضاء الجسم، وزي ما اتفقنا هذا المرض الخطير له أسباب متعددة. منها أسباب جينية، يعني المريض ده عنده استعداد وراثي، ومنها أسباب بيئية، والأسباب البيئية دي متعددة. يعني لو هذا الشخص بيدخن فهو عرضة أكتر إن هو يجيله سرطان للرئة. لو عنده سمنة فهو عرضة إن هو يجيله سرطان. لو بياكل أكلات اللي هي بنسميها المأكولات السريعة، اللي هي الفاست فود، ده معرض أكتر. أو لو هو ما بيلعبش رياضة بصفة منتظمة، أيضا معرض. الناس اللي بتشرب كحوليات معرضين. وفي برضك بعض الأسباب، زي الناس اللي عندها جرثومة المعدة معرضين لسرطان المعدة، أو الناس اللي عندها فيروس زي الإبشتاين بار فيروس. الإبشتاين بار فيروس ده من ضمن الفيروسات اللي بيعرض الجسم لأنواع متعددة من السرطانات. كذلك بعض الديدان زي الشيستوسوما هيماتوبيوم بتؤدي إلى سرطان المثانة. إذا في أنواع متعددة من الفيروسات والديدان ممكن تؤدي إلى سرطان. كذلك فيروس ال HIV اللي هو نقص المناعة المكتسبة، ده أيضا بيؤدي للعديد من الأورام السرطانية. طيب ازاي احنا بنكتشف هذا الورم؟ احنا بنكتشف هذا الورم على حسب شكوى المريض وحسب الفحص الطبي للمريض. يعني لو هذا المريض بيشتكي مثلا من تغير في الصوت، او تورم في الرقبة، او تغيير في او صعوبة في البلع، فبنشك مثلا ان هو يكون في عنده ورم سرطاني في الحلق او في الحنجرة. كذلك لو في كحة مع بلغم مدمم، بنشك ان هو يكون عنده سرطان في الشعب الهوائية او الرئة. لو مثلا في ألم شديد في البطن، بنشك ان هو يكون في ورم سرطاني مثلا في الكبد او في المرارة، وخصوصا لو كان في اصفرار في العين او قيء مستمر. لو كان مثلا عنده ألم شديد في العظام او تورم، بنشك ان هو يكون عنده ورم سرطاني في العظام. اذا ده بيختلف من مكان لمكان حسب وجود السرطان فيه. ايضا بيختلف على حسب اللي هي المستعمرات اللي بيبعتها الورم السرطاني. يعني ممكن يكون الورم في مكان، والورم السرطاني بيبعت مستعمرات ليه في مكان تاني. زي ما يكون مثلا الورم السرطاني في الكبد، ونلاقي ان في سعال او بلغم مدمم، بنشك ان هو ممكن يكون في سرطان
منبعث من الكبد. طبعا هذه الأورام السرطانية احنا أساسا بنشخصها بالتاريخ المرضي، بنشخصها بالأشعاعات والتحاليل. يعني لو في مثلا مريض احنا شاكين ان هو يكون عنده سرطان في الكبد، بنعمل انزيمات الكبد نلاقيها عالية، وبنعمل الفا فيتو بروتين، ده احد دلائل الاورام، وبنكتشف ان هو عالي، وبالتالي بنشك ان هو يكون في ورم في الكبد. فبنعمل اشعة تلفزيونية، وفي بعض الأحيان بنعمل أشعة ثلاثية المراحل على الكبد عشان نتأكد إن ده ورم سرطاني. وفي بعض الأحيان بناخد عينة من العضو نفسه زي الكبد مثلا عشان نعرف نوع الورم السرطاني اللي موجود عنده إيه. طيب بالنسبة إحنا عرفنا دلوقتي إن في أنواع متعددة من الأورام السرطانية. ناخد فكرة ان الوقاية اهم شيء بالنسبة للسرطان. يعني لو احنا اساسا اعتمدنا على ان احنا ناكل من الخضروات الطازجة والفواكه الطازجة، ده طبعا هيقيني من الاورام السرطانية. لو احنا خدنا تطعيمات زي تطعيم فيروس بي الكبدي، ده هيقيني ايضا، لان فيروس بي الكبدي ممكن لو انا اصبت بيه ممكن يؤدي الى سرطان في الكبد. وبالتالي لو انا اخدت التطعيمات لفيروس بي هيقيني من سرطان الكبد. لو انا ما عرضتش جسمي للشمس الحارقة، ده هيحميني من الاشعة فوق البنفسجية اللي ممكن تؤدي الى سرطان في الجلد. كذلك لو انا اساسا حافظت على الوزن بتاعي، لان كل ما كان الوزن بتاعي يعني شبه نموذجي يكون افضل، لان المرض اساسا الورم السرطاني بنلاقيه موجود في الحالات اللي عندها سمنة اكتر منها للوزن النموذجي. وبالتالي لو حافظنا على الوزن ولعبنا شوية رياضة، ده هيحسن جدا جدا من ان احنا يعني يحصل لنا وقاية من الاورام السرطانية. كذلك البعد عن الاكلات اللي هي زي الهمبرجر والهوت دوج، لان اللحوم المصنعة دهيت ثبت فعلا ان هي بتؤدي الى سرطان، وخصوصا يعني الاكلات السريعة. طبعا احنا في برامج في الدول المتقدمة وعندنا ايضا للكشف عن السرطان المبكر. يعني مثلا لو احنا اساسا فوق سن 50 مثلا او 45، بنكشف على السرطان البروستاتا بالنسبة للرجال بطريقة منظمة، نكتشف فيه اذا كان الشخص ده عنده سرطان بروستاتا ولا لا. من الجدير بالذكر ان اهم سرطان بالنسبة للرجالة هو سرطان الرئة وسرطان البروستاتا. نلاحظ ان الرجالة الافريقيين عندهم نسبة عالية من هرمون الذكورة اعلى من اي رجل على مستوى العالم. وبالتالي احنا نلاحظ كمان ان الفرق الاوروبية بتستعين بالرجال الافريقيين لان العضلات بتاعتهم بتبقى قوية وعندهم لياقة بدنية، وده نتيجة ان هرمون الذكورة عندهم اعلى من اي رجل على مستوى العالم. نلاحظ كمان ان الناس دي هي معرضين اكتر لسرطان البروستاتا اكتر من اي رجل برضك في العالم. طيب بالنسبة لسرطان القولون، بنشك فيه لما يكون فيه انيميا و يعني اسهال متكرر او امساك متكرر. فبنعمل في بعض الاحيان
صورة دم نلاقي انيميا، بنعمل منظار نلاقي الورم السرطاني. نهتم جدا جدا بموضوع البعد عن التدخين، لان التدخين هو ده سبب المشكلة الرئيسية لسرطان الرئة. سرطان الرئة زي ما اتفقنا ان هو من اهم السرطانات اللي بتؤدي للوفاة بالنسبة للرجل. كذلك بالنسبة للمرأة من اهم سرطانات سرطان الرئة وسرطان الثدي. وطبعا احنا عارفين ان في كشف مبكر بالنسبة لسرطان الثدي بالنسبة للسيدات. وطبعا من الجدير بالذكر ان احنا نقول ان في علاقة وراثية بالنسبة لسرطان الثدي وايضا سرطان عنق الرحم. وبالتالي السيدات اللي هي عندها مثلا ام او اخت عندها سرطان في الثدي او سرطان في عنق الرحم، دي لازم بنكشف عليها كل سنة وبنعمل تحاليل وفحوصات عشان نكتشف هذا السرطان مبكر. طيب بالنسبة لخطة العلاج، بالنسبة لخطة العلاج احنا هذا المرض اما بنعالجه بطريقة جراحية، يعني بنستأصل هذا الورم، اما بنعالجه بطريقة بالعلاج الكيماوي او بالعلاج الاشعاعي في بعض الاحيان، او بالعلاج الهرموني في بعض الاحيان. وفي بعض الاحيان لو كان هذا الورم متقدم بنعمل حاجة اسمها بالياتيف كير، اللي هو العلاج التلطيفي، اللي هو اساسا نوع من انواع العلاجات اللي بنخفف عن المريض الآلام، لكن ما بنقضيش او ما بنستأصلش وجود الورم الخبيث هذا. طبعا مهم جدا جدا ان احنا نحافظ على الروح المعنوية العالية لهذا المريض، ونحاول بقدر الامكان نخفف من الآلام اللي هو بيعاني منها. بنديله في بعض الاحيان مورفين، وفي بعض الاحيان ترامادول، على اساس ان نحاول نخفف هذه الآلام الشديدة يعني. اشكركم جزيل الشكر، وارجو انكم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.